اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا ووفق لنا لما تحب وترضى. الآن أدعو فضيلة الشيخ سماحة الشيخ القاري المقري شيخ محمود العاشور حفظه الله. تفضل يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى تدعونني أكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة ويا قوم ما لي تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن مردنا إلى الله
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك فيك. وأن مردنا إلى الله. ما شاء الله ما شاء الله. وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. الله الله الله. فستذكرون ما شاء الله. يبارك فيك، أحسنت يا شيخ أحسنت، ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك فيك، سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. أيها البطل ما شاء الله، أحسنت أحسنت. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يا الله يبارك في صوتك أيها البطل، ما شاء الله. إن الله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم ما شاء الله، جميل ما شاء الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها إن في ذلك لعبرة لمن يبارك فيك، ما شاء الله، احسنت يا شيخ، احسنت، جميل جميل جميل، ما شاء الله ما شاء الله. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الحمد لله
ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم.